ودلوقتي دخلنا على قسم الجنب صوت يا جماعه، يا نهار ابيض، ده طقم العيد توزعوا ايه ببلاش يا اخي والله. ماله زليفه دي ولا فوطه ولا جو هي حاجه عيب ولا ايه؟ خلاص مش عايزها يا عم. اوطي الصوت شويه عشان صدعني. تعدي يا سلمى. ماشي. عايز افصل المايك يا جدعان، فين زرار المايك هنا يا اخي؟ والله مالوش زوم يا اخي. يا عم والله حبيبي، حط يا ابني في الشنطه لحسه جل ممكن. ده ايه ده ايه ده؟ لا ده ده دوم ده ولا ايه؟ امان ايه اللي حصل؟ عندكم سيرم؟ معلش هو ده بيتحط فين؟ ايوه يا عمرو يا حلاق يا ولاد اللعيبه، بختين هنا بس معلش. ايوه بس ما تكتريش بس كده يا معلم. انا اطلع على المسابقه وش بن بيوزع جوايز واحنا فاتتنا المسابقه ولا؟ كاترين ثانك يو كاترين، دول كانوا